je بين برلينر انا في برلين. احنا دابا في الكسندر بلاتس. C'est le centre ديال برلين. En fait c'est la place centrale ديال برلين فيها les magasins, فيها la tour ديال la télévision. إلا عرفتوها. وفوالا دونك هذا سي نوتر بروميير جور بلوتو جينا البارح في الليل دونك صبحنا هنا ودابا غادي نجلسو بوغ ان ويكاند دونك اليوم وغدا ان شاء الله وغادي نمشيو بقاو معنا باش تشوفوا برلين كيفاش دايره. حنا غنكتشفوها بجوج حتى انا اول مره غادي نجي ليها نشوفوا شنو كاين ما يتشاف ونكتشفوا لا كولتور الموند وكيفاش الناس كيعيشوا كيفاش دايره لا فيل ايتترا. دونك ليتس جو. كوكو حنا دابا قدام لا تور دو لا تيليفزيون. هادي هو لو مونيمون لو بلو او دو لالمان في الالمان كامله ماشي غير في برلين اي سي لو 4e في لوروب. Il fait 368 mètres de hauteur ديال l'antenne. En fait c'est le centre ou la tour qui émet des signaux de radio et de télévision. داكشي علاش سميتها la tour de la télévision. وتصاوبات في 1969. كاينه في السنتر ديال برلين في الكسندر بلاتس وفيها 146 ايطاج. Pour l'entrée, le billet standard il est à 16,50 16 اورو 50 ولي زانفون 59 و en plus فيها واحد لو ريستورون الفوق. الا بغيتو تاخذوا تريزيرفيو اون تابل افيك فيو sur la fenêtre 24,50. الا جيتو وبغيتو تشوفوا اون فيو sur la ville بغيتو تشوفوا اون فيو كامله sur la ville n'hésitez pas. حنا دابا في لو ميموريال دي جويف اساسيني en Europe par les nazis. هاد لو ميموريال تصاوب ما بين 2003 و 2004 وكاين في السونتر ديال برلين حتى هو ما بعيدش بزاف شي 15 مينوت ا بيي وسينو كتاخذوا لو بوس 200 وما بعيدش بزاف من لا بورت دو براندبور. دونك غادي نديرو ان تور هنايا نوريوه لكم وابري غادي نمشيو لا بورت دو براندبور. جيسبر كو كتنطق بحال هكا. On se retrouve là. À tout à l'heure. Normalement un mémorial ديال لي مور وديال لي جون qui se terminaient mais les plus انا الناس كيضحكوا كيتخباو كاوتر شوز دونك المسامحه. حنا دابا قدام لا بورت دو براندبور. هاد لا بورت كانت هي الفاصل ما بين لست ديال برلين و لوط بارتي. هاد لا بورت بنات ما بين 1788 و 1791 وكانت elle fait partie من لو مور دو برلين كاريمون. اي دونك فاش تهبط لو مور دو برلين بقات هادي كوم ان سامبول ديال لا ديفيزيون او ميم طون ديال لونيون. دابا قدام واحد المورسو من الحائط ديال برلين واحد الطرف من الحائط ديال برلين باش نشوفوا كيفاش كان. دونك هذا هي لا فورم اللي كان فيها وخاصكم تعرفوا انهم بدلوا لو ديزاين ديالو 4 ديال المرات قبل ما يطيحوا على هذا الموديل اللي عنده بزاف ديال كاركتيرستيك. اولا العلو ديالو 3.6 متر يعني بريسك مستحيل ان شي واحد يقدر ينقز من فوقه. ثانيا هذاك لو توب اللي كاين الفوق باش الناس ما يقدروش يطلعوا ويقدروا يشدوا من الحائط الفوق باش ينقزوا. وثالث حاجه هاد المورسو اللي زادوه هنايا باش لي فييكول باش هذوك لي تراكس ولي كاميون داكشي باش يهرسوا الحائط ما يقدروش يهرسوه ما يقدروش يطلعوا اصلا باش يوصلوه لهاد البلاصه. فاش سالت الحرب وقرروا انهم يهرسوا هذا الحائط في 1989 ولا علامه ديال التوريزم وديال ليستوار ديال التاريخ ديال المانيا وديال برلين ولا ترانسفورمي ولاو كيديروا فوق
ولاو كيرسموا فيه دي تابلو وكيديروا فيه غرافيتي ارت. ها هو في الخريطه غادي نشوفوا هذاك لو مور ديال برلين الجاي، هو هذا اللي هذا لي روج كيدير بحال هكا من هنايا كامل وراجع من هنايا حتى كيتسد هنا. الحاجه اللي فاسينونت مبهره انه تبنى في ليله الوحده ما بين 12 و 13 اوت 1961. هذا الحائط فيه 155 كيلومتر. وحنا دابا بيان سور في الحائط ديال برلين، اون بارتي منه اللي داروها بحال اون غالري. كيجيو الناس كيرسموا فيها هكا لي زارتيست فنانين كيرسموا فيها شي اعمال ديالهم. حنا دابا في لا بلاص دي جوندارم. هذه اون بلاص كاينه في لو سونتر ديال برلين، فريمون في لو سونتر، و سي اون بيل بلاص، اون غروند بلاص زوينه في الاركيتكتور نقيه كلشي. فيها دو زيغليز، وحده الموند وحده فرونسيز، مي اللي مبنيين بنفس نفس الشكل، نفس الاركيتكتور ونفس البني. هاد لا بلاص فاش في الحرب العالميه الثانيه كانت ريبوها كامله، الى تي كومبليتوم ديترويت، مي عاودوا فاش سالات الحرب عاودوها وداروا جهد كبير باش يعاودوا يبنيو داكشي اللي تهرس بلا ميم فاسون باش كان في الاول. دونك انا غادي نوريها لكم بتي تور. ها هي لا بروميير ايغليز. هنايا واحد ستاتيو ديال المونيمون، وهذه هي الكنيسه الثانيه في الجهه الاخرى اون فاس معاها. وهنا كاين كونسيرت هاوس، سي بحال دار الاوبرا كيكونوا فيه لي كونسير وداكشي. فوالا الا بغيتو تجيو تجلسوا شويه تشوفوا هاد الاركيتكتور ديال البنيتو. وهنا تقدروا تفيزيتو بيان سور لا كاتدرال الا بغيتو. صباح الخير، هذا النهار الثاني لينا في برلين. انا دابا كنفطر كنتغدى، هذه تقريبا 1:30. بغيت نقول لكم واحد الحاجه، الا جيتو ما تنساوش تجيبوا معكم الكاش. الاغلبيه هنا ديال الريستورون ديال الخبازه ديال بولونجري لي كيباب ايتترا ما كياخذوش لا كارت بلو، كيبغيو غير الكاش. دونك ما تنساوش تجيبوا معكم لارجون ليكيد باش تشريو اي حاجه بغيتوها، حيت قليل اللي كيستعمل فريمون لا كارت بلو، غير لي غون ماغازان لي سوبر مارشي ايتترا. فوالا. وحاجه اخرى، الا جيتو هنا لقيتو هاد لا بواسون سميتها بيو ليمو، ما تاخذوهاش ديغولاس. فوالا. حنا دابا جينا ليلو موزي. هذه بحال جزيره صغيره مجموعين فيها 5 ديال لي موزي كبار و ب5 ايتام، دونك مجموعين في نفس البلاصه. الا جيتو تقدروا ديروا سوا واحد سوا بليزيور ان ميم طون. ودابا حنا في لونطري غاديين اون فات ليها. كاين واحد ان بتي مارشي فيه دي زارتيست، فيه دي تابلو، فيه دي بتيت ستاتويت ايتترا. انا غنوريها لكم الا بغيتو تشريو دي سوفونير. دونك ها هي كيما قلت لكم، حنا دابا في هذيك ليل او موزي. ها هو لو بروميير، هذا مثلا واحد، هذا ديال ليستوار دو l'Allemagne. هذه واحد لا ستاتيو كتحرك، صوبوها لي زالمون اوسي، كتمشى وكلشي. هادو دوت موزي، هذا واحد وهذا واحد اخر. كاينين 5 هنا جو كرو توتال. ما عرفتش واش لاحظتوها ولا لا، مي من البارح في الليل طفى لي لاباري فوتو ديالي الي ديشارجي وما جبتش معايا الشارجور. دونك من البارح في العشيه بديت كنصور بالتليفون. دونك جيسبر كو لا كاليتي غادي تكون مزيانه كوميم. دابا كتبان نورمال، مي بون ما غاديش تكون بحال لاباري فوتو، مي جو كرو كو سا باس.
حنا دابا في الموزي ديال ليستوار ناتوريل كما وريتكم. لونطري على 8 يورو. وهنا تنتهي رحلتنا في برلين. كنتمنى ان هذا البتي فواياج عجبكم. دونك شفنا برلين في 2 جور. الا بغيت نعطيكم نصائح اخيره غادي نقول لكم جيبوا معكم الكاش حيتاش هنا ما كيستعملوش بزاف لا كارت بلو. ما تمشاوش في لي بيست سيكلابل حيتاش ما كيعجبهمش الحال. كلوا جربوا الكباب ديالهم ابارامون الي تري كوني ومعروف بزاف. انا ما كناكلش كباب دونك ما جربتوش. وجربوا لو دوك ديالهم حتى هو افيك لا صوص كوري حتى هي ما عنديش معاها دوك ما جربتش. مي جو فو ليس ايسيي. خذوا اوتيل في سونتر فيل غيسهل عليكم بزاف ديال الحوايج بارابور للديبلاسمون. ما تخافوش من الماكله كاينه بارتو. الماكله حلال حيتاش هنا كاينه اون كروند كوميونيتي ديال لي تورك. دونك ما غاديش توحلوا بزاف الماكله. كنظن انه في 2 جور تقدروا تشوفوا المعالم الاكثر اهميه في برلين. سي سوفيزون 2 جور. بيان سور ما غاديش تشوفوا كلشي، ما غادي تشوفوا الاشياء اللي مهمه بزاف. دونك فوالا انا غادي نخليكم. انا غادي نمشي نشري ان دارني سوفونير قبل ما نمشيو وغادي نمشيو لايروبور ونتلاقاو في اون اوتر فيل ان شاء الله. ان اوتر فواياج اون اوتر ديكوفيرت. بيزو.